بسم الله الرحمن الرحيم سيهديهم ويصلح بالهم ويدخلهم الجنة عرفها لهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. أيها الإخوة الكرام، مع الدرس 29 من دروس تربية الأولاد في الإسلام، ومع موضوع التربية الاجتماعية، ولا زلنا في موضوع يتصل اتصالاً وثيقاً بالتربية الاجتماعية، ألا وهي التربية الجنسية. وقد بدأنا هذا الموضوع في الدرس الماضي، وسوف نتابع هذا الموضوع في هذا الدرس وفي الدرس الذي يليه إن شاء الله تعالى. أيها الإخوة الكرام، أودع الله فينا الشهوات لنرقى بها إلى رب الأرض والسماوات، أو ما أودع الله فينا الشهوات إلا لنرقى بها إلى رب الأرض والسماوات، لأن الشهوة تمثل الحركة، الشهوة تمثل المحرك في السيارة. إذا كان هناك مقود، وكان هناك وعي، وكان هناك طريق معبد، فمهمة المحرك أن ينطلق بالسيارة، ومهمة المقود أن يبقيها على الطريق، ومهمة الطريق أن يكون مكاناً مناسباً لهذه السيارة. فالطريق هو الشرع، والمقود هو العقل، والمحرك هو الشهوة. فالشهوة أودعها الله فينا وهي حيادية، سلم نرقى بها أو دركات نهوي بها. وقد يصل الإنسان من خلال الشهوة إلى أعلى الدرجات، وقد يهوي بها إلى أسفل الدركات. فلذلك الحديث عن التربية الجنسية، لولا الجنس لما كان البشر إلى الآن. الطعام والشراب من أجل بقاء الفرد، والجنس من أجل بقاء النوع، وتأكيد الذات من أجل بقاء الذكر. فأنت بين حاجة إلى بقاء شخصك عن طريق الطعام والشراب، وأنت في حاجة إلى بقاء جنسك أو نوعك عن طريق الجنس، وأنت بحاجة إلى بقاء ذكرك عن طريق تأكيد الذات. بدأنا بالتربية الجنسية حينما تحدثنا عن استئذان الأطفال على أمهم وأبيهم في غرفهم، وتحدثت ملياً عن أخطار عدم الاستئذان، وعن أن يشاهد الطفل ما لا ينبغي أن يشاهده. ثم بينت أيضاً أحكام العورة التي ينبغي أن تحدد في المحارم. المحارم أنواع ثلاثة: الزوجة نوع، ومحارم النسب نوع، ومحارم المصاهرة نوع ثالث. وتابعنا الموضوع ووصلنا إلى موضوع الزواج والنظر إلى المخطوبة. الآن دقق. عن المغيرة ابن شعبة أنه خطب امرأة، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: انظر إليها. نظر الشاب إلى مخطوبته التي هي حتى الآن أجنبية مباح. نظر الشاب إلى مخطوبته نظر مباح. فقال عليه الصلاة والسلام: انظر إليها فإنه أحرى أن يؤدم بينكما. يعني أحياناً شاب في فورة إيمانية
يقول أنا أريد فتاة مؤمنة فقط ولا يعنيني جمالها إطلاقاً، هذا كلام غير واقعي. بعد حين يندب حظه. أقول لك طبق منهج النبي، قال لك انظر إليها فذلك أحرى أن يؤدم بينكما. في حاجة عند كل شاب إلى فتاة جميلة، لا أقول الجمال المطلق، لكن لا بد من أن تحصنه. الزواج يحصن الشاب، فلذلك من توجيهات النبي انظر إليها فإنه أحرى أن يؤدم بينكما، أن يكون هناك توافق وتجاوب بينكما. عند الجمهور ينبغي أن يرى من مخطوبته وجهها وكفيها. دقق، بعد أن يعزم على الزواج منها. موضوع السفر لم يبحث، يريدها لسفر، وأهلها لا يقبلون خاطباً إلى سفر، فقبل أن تقول أريد أن أنظر إليها، هل بحثت موضوع السفر؟ أهلها لا يقبلون إلا ببيت مستقل، وأنت تريد أن تسكنها مع أهلك، فقبل أن تقول أريد أن أنظر إليها، هل حللت هذه المشكلة؟ يعني النظر يكون آخر مرحلة، صار في اتفاق على المكان والزمان والمهر والبيت وكل التفاصيل التي يرغبها أهل الفتاة، وصار في عرض لواقع الفتاة. فإذا كان هناك توافق بين الأسرتين، الآن نقول نريد أن ننظر إليها. واضح؟ أما الآن قبل البحث في أي موضوع، قبل البحث في المهر وفي السكنة وفي السفر أو الإقامة وفي حرفة الشاب، يريد أن ينظر إليها، هذا نظر فضولي. فلذلك رأي الجمهور أنه يجوز أن ينظر الخاطب إلى مخطوبته، أن ينظر إلى وجهها وكفيها بعد أن يعزم على الزواج منها. وقال العلماء ويجوز تكرار النظر إذا دعت الحاجة. يعني أغلب الظن الشاب المؤمن عنده حياء، فحينما يدخل على مخطوبته ليراها يستحي ويضع نظره في الأرض ويقول لأمه والله ما رأيته، خجلت أن أحدق فيها. ففي مثل هذه الحالة يمكن أن يعيد النظر مرات كي يستوعب هذه الفتاة التي سوف تكون شريكة حياته. لكن بالمناسبة حينما يريد الخاطب أن ينظر إلى مخطوبته لا ينبغي أن يخلو بها. هنا في مشكلة، لا ينبغي أن يخلو بها، تكون معه أمه ممكن، لقول النبي صلى الله عليه وسلم لا يخلون رجل بامرأة ولا تسافرن امرأة إلا ومعها محرم. أما الذي يحصل عند المتفلتين، يدخل خاطباً ويدخل مرات عديدة ويأخذها إلى مكان متنزه ليمتحن أخلاقها، وتطول الخطبة ويقع المحذور ثم يختفي الخطيب. هذه القصة يعني سمعت عنها مئات المرات، في تساهل ساذج، في جهل فاضح. هذا الفتى هو أجنبي عن بنتك، له أن يراها في بيتك مرات عديدة وأن يحاورها وأن يسألها، أما أن يأخذها بداعي الخطبة المديدة. أكثر غير المنضبطين تدوم الخطبة أشهر عديدة وقد تصل إلى السنة، لا في عقد ولا في شيء،
ويأخذها خارج البيت إلى أماكن متعددة، وقد يقع المحذور، وعندئذ تقع الطامة الكبرى. قال تعالى: دقق، سيهديهم ويصلح بالهم. الإنسان ما دام وفق الشرع في عنده راحة نفسية، ما في عنده مفاجآت، ما في عنده خبر صاعق، ما في عنده موقف يكاد يذوب من الخجل، لأنه طبق الشرع، فهو في ظل رحمة الله عز وجل. يعني أيام بيقول لك أنا عمري 70 سنة ما فت لمخبر، أموره كلها شرعية، ما في عنده مخالفات. فالإنسان حينما يستقيم يسلم، حينما يستقيم يسلم، وحينما يحسن يسعد، وحينما يربي ابنه يستمر وجوده. أخواننا الكرام، حقيقة خطيرة، وهي أنه ما من مأساة على وجه الأرض من آدم إلى يوم القيامة إلا بسبب خروج عن منهج الله، وما من خروج عن منهج الله إلا بسبب الجهل، والجهل أعدى أعداء الإنسان، والجاهل يفعل في نفسه ما لا يستطيع عدوه أن يفعله به. وأزمة أهل النار في النار أزمة جهل، وقالوا: لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. لذلك قال عليه الصلاة والسلام: النظرة سهم مسموم من سهام إبليس. لو أن الإنسان أصابه سهم لا بد من جرح، أما إذا كان السهم مسموما هذا السم سرى في جسم الإنسان كله. فلذلك من تشبيهات النبي الرائعة أن النظرة إلى المرأة الأجنبية التي لا تحل لك هي سهم مسموم من سهام إبليس. وبالمناسبة يعني إذا في محطة وقود وفي مكان لإعلان، ويمكن أن نضع في هذا المكان يعني آلاف الاحتمالات، الصبر جميل، رأس الحكمة مخافة الله مثلا، لكن ما دام المحطة الوقود فيها سائل ينفجر ومشتعل، أهم إعلان يوضع في هذا المكان: ممنوع التدخين، لأن البنزين له بخار، وحين يكون البخار في جو المحطة وتأتي شرارة يحرق المحطة كلها. فلذلك أفضل إعلان ممنوع التدخين. لما سقت هذا المثل؟ حينما يكون في القرآن الكريم، في هذا الكتاب المعجز بكلام رب العالمين، مكان محجوز لغض البصر، فمعنى ذلك أن غض البصر شيء أساسي جدا في حياة المؤمن. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم. إذن النظرة سهم مسموم من سهام إبليس، من تركها مخافتي أبدلته إيمانا يجد حلاوته في قلبه. يعني إن صح التعبير، هناك متعة تتأتى من النظر إلى محاسن امرأة جميلة، وهناك سعادة تتأتى من غض البصر عن هذه المرأة الجميلة. هناك سعادة تتأتى من غض البصر، وهناك متعة آنية حسية من إطلاق البصر.
بالمناسبة يمكن أن نستخدم هذين المصطلحين، مصطلح اللذة والسعادة. اللذة حسية تتأتى من خارج الإنسان. اللذة تتأتى من طعام طيب، أو من بيت مريح، أو من منظر خلاب، أو من وجه صبوح، أو من مصادر اللذة خارج الإنسان. وهذه اللذة ليست مستمرة بل متناقصة. يعني إنسان يقتني مركبة، أول أيام الاقتناء لا ينام الليل من فرحه، لكن بعد سنة قد يدعها أياماً طويلة ولا يخطر في باله أن يركبها. فالمركبة متعتها محدودة، والبيت كذلك، والزواج كذلك، وأي شيء يناله الإنسان في الدنيا لا يمكن أن يمده بلذة مستمرة أو متنامية، بل هذا الشيء يمده بلذة ليست متنامية، بل ليست مستقرة لكنها متدنية. يعني بعد حين يلي حصل أموال طائلة وسكن بأجمل بيت واقتنى أجمل مركبة وسافر، تجده يحس بالسأم والملل والضجر، لأن الله أبى أن تمد الدنيا الإنسان بسعادة متنامية ولا بسعادة مستقرة، بل بلذة متدنية وتنتهي بالكآبة أحياناً إن كانت هذه اللذة محرمة. واللذة أيها الإخوة لها مشكلة، أنها تحتاج إلى صحة وإلى مال وإلى وقت. صحة ومال ووقت، ودائماً في عنصر مفقود في حياة الإنسان. هو شاب، الصحة طيبة والوقت واسع، بس ما في مال. بمنتصف العمر في مال وفي صحة بس ما في وقت. بخريف العمر في وقت وفي مال بس ما في صحة. هذه اللذة. أما السعادة تنبع من الداخل، ليست متعلقة بشيء خارجي إطلاقاً. حينما تستقيم على أمر الله تشعر بالسعادة، حينما تخطب ود الله تشعر بالسعادة، والسعادة التي من الداخل متنامية تزداد. من هنا قال الله عز وجل: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون، نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. لذلك ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم أيضاً أنه ما من مسلم ينظر إلى محاسن امرأة ثم يغض بصره عنها إلا أحدث الله له عبادة يجد حلاوتها في قلبه. الإنسان في النهار يصلي 5 صلوات، أما كلما غض بصره عن امرأة لا تحل له يرقى إلى الله عز وجل. أخواننا الكرام، الآلية لا أعرفها، أما النتيجة ثابتة. أي زوج غض بصره عن محارم الله أعطاه الله حباً بينه وبين زوجته وسعادة ثابتة ومتنامية. يعني هو ما في مشكلة في البيت إلا بسبب معصية. دققوا في هذا القول: ما تواد اثنان في الله
ففرق بينهما إلا بذنب أصابه أحدهما. ما تواد اثنان في الله ففرق بينهما إلا بذنب أصابه أحدهما. هذا الذنب منه أو منها تنشأ الجفوة، ينشأ التباعد. أيها الإخوة، حينما يطلق الإنسان بصره في محارم الله يدفع الثمن باهظاً في حياته الزوجية. لذلك قال عليه الصلاة والسلام: اضمنوا لي 6 من أنفسكم أضمن لكم الجنة. اضمنوا لي 6 من أنفسكم أضمن لكم الجنة. ولك أن تقول: اضمنوا لي 6 من أنفسكم أضمن لكم الجنة، كجواب الطلب، مجزوم لوقوعه جواباً للطلب. اصدقوا إذا حدثتم، وأوفوا إذا وعدتم، وأدوا إذا اؤتمنتم، واحفظوا فروجكم، وغضوا أبصاركم، وكفوا أيديكم. إذن غض البصر من صفات المؤمن. وفي بعض الأحاديث: فالعينان تزنيان وزناهما النظر، والأذنان تزنيان زناهما الاستماع، واللسان يزني زناه الكلام، واليد تزني وزناها البطش، والرجل تزني وزناها الخطى، والقلب يزني يهوى ويتمنى، ويصدق ذلك الفرج أو يكذبه. أي أنواع المعاصي المتعلقة بالزنا، والمعاصي متعلقة بالجوارح طبعاً. ولما سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن نظر الفجاءة فقال عليه الصلاة والسلام: اصرف بصرك. وفي حديث دقيق جداً يقول عليه الصلاة والسلام: 3 لا ترى أعينهم النار. 3 لا ترى أعينهم النار: عين حرست في سبيل الله، وعين بكت من خشية الله، وعين كفت عن محارم الله. العين التي تكف عن محارم الله هذه العين لا ترى النار. عين بكت من خشية الله هذه العين لا ترى النار. عين حرست في سبيل الله هذه العين لا ترى النار. يعني كل إنسان وبكل عمر له صفة مميزة، فالشاب في مقتبل حياته أجمل صفة فيه عفته، والفتاة في مقتبل حياتها أجمل صفة فيها حياؤها. لذلك قيل: التوبة حسن لكن في الشباب أحسن، والحياء حسن لكن في النساء أحسن، والعدل حسن لكن في الأمراء أحسن، والسخاء حسن لكن في الأغنياء أحسن، والصبر حسن لكن في الفقراء أحسن. فالحياء حسن لكن في النساء أحسن. من علامات آخر الزمان أن النخوة تنزع من رؤوس الرجال، والحياء ينزع من وجوه النساء، والرحمة تنزع من قلوب الأمراء. تنزع الرحمة من قلوب الأمراء، وينزع الحياء من وجوه النساء، وتنزع النخوة من رؤوس الرجال. أخواننا الكرام، لو دخلنا في التفاصيل لا مانع. لا يجوز أن ينظر الرجل إلى الرجل فيما بين سرته إلى ركبته،
اللي رياضة لا يجوز. الفخذ عورة، فلا يجوز أن ينظر الرجل إلى الرجل فيما بين سرته إلى ركبته، سواء أكان هذا الرجل المنظور قريباً أم بعيداً، مسلماً أو غير مسلم، لأن الفخذ في النص الصحيح عورة. وفي بعض الأحاديث لا ينظر الرجل إلى عورة الرجل ولا المرأة إلى عورة المرأة، وما بين السرة والركبة عورة، وغط فخذك فإن الفخذ عورة. هذا من تعليمات وتوجيهات النبي عليه الصلاة والسلام. يعني بالسباحة ثياب تحت الركبة، بالرياضة كذلك. أنا أعرف هذه القصة. لاعب كرة من أشهر لاعبي مصر اعتزل اللعب في مباراة دولية، والدولة حريصة حرصاً لا حدود له على النجاح في هذه المباراة، وقد اعتزل اللعب. زار وزير الشباب أقنعه أن يشترك في المباراة، فاشترط عليه الثياب السابغة، فوافقه على ذلك، وسرت هذا الترتيب عند لاعبي الكرة. أحياناً ممكن يكون الثياب تحت الركبة. في السباحة كذلك، يعني ما في انحراف جنسي إلا بسبق مخالفة شرعية. المخالفات الشرعية من نتائجها انحرافات جنسية. يعني من علامات قيام الساعة اكتفاء الرجال بالرجال والنساء بالنساء. زرت مدينة في أمريكا تعد من أجمل مدن العالم، 75% من سكانها يكتفي الرجال بالرجال والنساء بالنساء. وهذا يبدأ من إظهار العورات في البيوت. الآن هل هناك من سماح للنظر إلى امرأة أجنبية؟ العلماء قالوا يجوز للطبيب أن ينظر إلى مريضته في مكان المرض بالذات. يعني أنا أحياناً أمتلئ إعجاباً بالطبيب المسلم الذي ربي على أدب الإسلام. في طبيب عظمية أعرفه معه ملاءة كبيرة جداً بيضاء فيها فتحة صغيرة، يضع الفتحة مكان الألم في المرأة، لا يرى منها إلا مكان الألم. وفي أطباء يسارعون إلى أن يطلبوا من المريضة خلع ثيابها. فكلما كان المؤمن أقرب إلى الله كان أقرب إلى التستر، لأن الشيطان ينزع عنهما ثيابهما. نعم. لكن بالحكم الشرعي المرأة المريضة إذا في طبيبة مسلمة الأولى أن تعالج عندها، فإن لم يكن فطبيب مسلم، الطبيب يغض بصره ويعتني بالمريضة بحيث لا يحرجها، وعند الضرورة لا بد من أي طبيب. نعم، عند الضرورة. واحد يقول لي أنا أغار على زوجتي لا أعالجها عند طبيب وما في طبيبة، هذا يجهل الأحكام الشرعية. عن سيدنا عمر ورد أنه ليس بخيركم من عرف الخير ولا من عرف الشر، ولكن من عرف الشرين وفرق بينهما واختار أهونهما. المرض يستدعي معالجة من طبيب، أي طبيب. الأولى أن نبدأ بالطبيبة، ثم بالطبيب المسلم، ثم بأي طبيب.
إذن النظر بقصد المعالجة جائز للطبيب، لكن الآية الكريمة يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور، يعني هذا الطبيب لو استرق النظر إلى مكان لا تشكو منه المريضة، من يعلم ذلك؟ الله وحده. لو استرق الطبيب الذي يعالج امرأة النظر إلى مكان لا تشكو منه، الله وحده يكشف هذه المخالفة في قوله تعالى: يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. ولك أن تنظر إلى مخطوبتك كما مر بنا سابقا بقصد الخطبة، والقاضي له أن ينظر إلى المرأة التي تشتكي أو يشتكى عليها، والشاهد كذلك. القاضي والشاهد والخاطب والطبيب، هذه حالات يجوز لأصحابها أن ينظروا إلى امرأة أجنبية. أخواننا الكرام، يعني كما قلت قبل قليل من علامات قيام الساعة أن تنزع المروءة من رؤوس الرجال، وأن يذهب الحياء من وجوه النساء، وأن تنزع الرحمة من قلوب الأمراء. يعني ليس صعباً أن يطبق هذا المنهج العظيم في أي عصر، لأن الله عز وجل يقول: لا يكلف الله نفساً إلا وسعها، فلا يمكن أن نكلف بأمر من الأوامر إلا إذا كان هذا متاحاً لنا ومقدوراً عليه. الآن من لوازم التربية الجنسية أن يجنب الآباء أولادهم الإثارات الجنسية. يعني هناك بلاد كثيرة، كنت مرة في ماليزيا، هذا الصحن غرامته 1,000,000 ليرة، صحن مفتوح على محطات، بعضها إباحي، موجود في البيت، في إثارات تفوق حد الخيال. فالأب المؤمن الذي يحرص على تربية أولاده يجب أن يجنب أولاده كل جهاز في البيت يقدم إثارة جنسية عالية جدا. والله حتى في أمريكا، يعني شريط الأفلام أول نوع يراه الأطفال، 4 تحتاج إلى رقم سري، يعني هم على بعدهم عن الدين خافوا على أولادهم. بلاد كثيرة، هذا الذي ترونه في بعض البلاد النامية، محطات لا تعد ولا تحصى. أنا كنت أقول دائماً: كلما اتسعت الصحون على السطوح ضاقت صحون المائدة، وكلما قل ماء الحياء قل ماء السماء، وكلما رخص لحم النساء غلى لحم الضأن. يعني تقريباً الأحكام الشرعية 90% منها متعلق بالمرأة والمال، والفضائح بتاريخ البشرية فضائح مالية أو جنسية، والتوجيهات القرآنية والنبوية متعلقة بعلاقتك بكسب المال وعلاقتك بالمرأة. فحينما تسد هاتان الثغرتان في حياة المؤمن يكون متفوقاً وموفقاً. أيها الإخوة، يعني من كلام النبي عليه الصلاة والسلام: في آخر الزمان لو دخل الكفار جحر ضب لدخلتموه. يعني نساء المسلمين العفيفات الطاهرات من يتحكم بنوع ثيابهن؟ مصمم أزياء فرنسي مثلا، هو قرر أن تكون الثياب على هذا النحو. طيب، ثياب فاضحة صارت تصف حجم العورة أو تشف عن لونها أو تكون ذات لون
يلفت النظر. فما دام هذا النمط جاء في هذا العام عن طريق المجلات الخاصة، فلا بد من أن يقتدي هؤلاء بهذا المثل من الثياب. هذا خطأ كبير. الإنسان المؤمن يقول كلمة لا بملء فمه، ولا تأخذه في الله لومة لائم. أيها الإخوة، مرة ثانية، قضية المال وقضية المرأة منفذان خطيران للمعاصي. فلما الإنسان يسد هذه الثغرة بغض البصر، ويسد ثغرة المال بالعمل المشروع، فقد حصن دينه. والناس يؤخذون إما من كسب أموالهم أو من علاقتهم بالمرأة. فالمجتمع المسلم، صدقوا ولا أبالغ، ما في مراهقة، في انضباط. لأنه أيام الإنسان يذهب إلى العمرة، هناك الحجاب إلزامي، يعني يبقى أيام عديدة ومديدة لا يشعر بأي شيء يثيره. المرأة مرتدية الثياب الكاملة الساترة السابغة الفضفاضة السميكة. أما حينما تعرض مفاتن المرأة في الطريق، هناك مشكلة كبيرة. فيا أيها الإخوة الكرام، من لوازم المؤمنين العفة. النبي عليه الصلاة والسلام حينما سأل النجاشي سيدنا جعفر عن الإسلام، ماذا قال سيدنا جعفر؟ قال: أيها الملك، كنا قوما أهل جاهلية نعبد الأصنام ونأكل الميتة ونأتي الفواحش ونقطع الرحم ونسيء الجوار. هذه الجاهلية، حتى بعث الله فينا رجلا نعرف أمانته وصدقه وعفافه ونسبه، فدعانا إلى الله لنعبده ونوحده ونخلع ما كان يعبد آباؤنا من الحجارة والأصنام، وأمرنا بصدق الحديث وأداء الأمانة وصلة الرحم وحسن الجوار والكف عن المحارم والدماء. أمرنا بالصدق والأمانة والعفة وحسن الجوار والكف عن المحارم والدماء. فهذا الدين دين أخلاق، وإنك لعلى خلق عظيم. والعبادات الشعائرية لا تقبل ولا تصح إلا إذا صحت العبادات التعاملية. وفي درس آخر إن شاء الله نتابع هذه التربية الجنسية. والمجتمع اليوم مع هذا التفلت في أمس الحاجة إلى هذا النوع من التربية، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم أعطنا ولا تحرمنا، أكرمنا ولا تهنا، آثرنا ولا تؤثر علينا، أرضنا وارض عنا. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإن لك لأجرا غير ممنون. وإنك لعلى خلق عظيم.